واجينا على تلفريك جديد عاملينه هون بتبليسي، بياخذنا لفوق على الجبل على محطة الألعاب. خليني أصور لكم إياه. هذا هو البناء، نطلع لفوق بالعالي في التلفريك كله هيك روحة جاية. هذا هو البناء من جوا، طالعة هيك لفات لتوصل لفوق. الجهة الوحدة بيعطوكم هي التذكرة، الجهة الوحدة 12 لاري، وهي أنا وأبو الهيم. كيفك؟ هذا المكان جديد، شو اسمه؟ هلا بنشوف لكم اسمه على الخريطة، لحظة. هي من فوق، هلا النازلين مثل ما شايفين ما بيتقاطعوا مع الطالعين لأنه عاملين اللفة مختلفة. شايفين؟ طريقة الطلعة كتير خطيرة، ما فيها تقاطع أبدا. وهي العربة تبعنا جاي، بنصحكم كتير تجوا عليها.